نوسعوها. لا لا، هذه تاع الحرس البلدي لما نديروها مركز نتاع قاعة علاج كبيرة في الزباره. إيه، نخدموها. انا درت l'avis للصحة وهم رفضوا. علاه؟ كما جا. وراه صاحبي كان السلاح. لا لا، احنا اقترحنا monsieur دانا وقال لي الصحة رفضوا. ال PSP. ال PSP برك عارف. يا سي الوالي، احنا هاي. احنا اقترحنا الاخرى قاعة علاج كبيرة نتاع الحرس البلدي. وراه يقول لي رفضوا. انا جاني رفض. رفض اجتمعوا ولا ما كنتش؟ رفض جاني من الدار، انا رفض يقول لي كتب لي الدار انا. سيدي الوالي، عاد اللي عنده مرتين سجل شيكا. بصح اسمح لي، انا ما فهمتش، انت على مستواك في اطار لجنة التقنية للدائره تعيط le PSP، تبعث لنا المحضر بالموافقه، نحطوكم نخدموا قاعة العلاج هذيك ووسعوها وفرجوا عن الخلايق، وهذه ديرها logement de fonction للطبيب ولا. هذا هو النظرة نتاعنا حتى احنا. إيه، وهذه النظرة وانت تقول لي كل واحد يغني بغناها. أنا جاني كلمة. انا باش ندير قاعة علاج نوسع الحرس البلدي لازم لي مديرة الصحة و le PSP. واش راه يديرها هو le PSP؟ ديرها في محضر تاع لجنة الدائره، يعطيك الموافقه، مبروك عليكم، خدموها. يا واش من d'accord اصاحبي؟ يعطيك الصحة. تابعونا على المواقع التالية.